حتى الهم الاساس اللي ما على باليش راه كل واحد وين يقول وراه. راح لي اخي والمحامي يوم الخميس من 8 تاع الصباح حتى للعصر تاع العشية، ما خلاوه لا يدخل لا خوه ولا المحامي تاعو. كنا شد 28 ولاية، نتمنى يدخلوا المحامي تاعو، عرفوا وليدي وين راه، ابني وين راه ضايع، ما على باليش وين راه، لا راه ولا راه في السجن ولا وين راه، ما على بالي لا راه حي ولا ميت، ما نعرفش. نقولوا لي وليد ابني وين راه، ابني وين راه. 28 48 ولاية اللي عيط له يروح، قولوا تهضروا مع عزيز، قولوا لي درك عزيز وين راه، وين موجود عزيز، وين نصيب انا عزيز. حتى واحد من هذه التنسيقية حتى بعد ما جا دقدق ولا قال عزيز وين راه، ما نعرفش انا عزيز وين راه. لا انحلت الارض وسرطاتو بلعتو الارض، قولوا لي عزيز وين راه. 48 ولاية ولا واحد بحث قال عزيز وين راه. اللي يعيطوا يجي ليه تليفونات يعيطوا، طوموبيلات يحبسوا. نهار اللي غاب عزيز سمعنا ما شفناه ولا عرفنا وين راه. خوه من الصباح هو في السخانه يستنى باش يدخل يشوف خوه ولا راه موجود ولا مش موجود. قال لك ممنوع، ما كاش لا المحامي تاعو دخلوا وشافوه ولا اخيه دخلوا وشافوه. نتمنى من 48 ولاية يبحثوا على عزيز ويقولوا لي وين راه. انا راني في نار، انا راني شعلة في قلبي. يقولوا لي عزيز وين راه، لا راه ميت ولا حي. اللي عيط له يروح ينظم معاك مدام مناظر، ولا هذا مروان، راه هذا مروان يشوفوا روح شوف ابني وين راه. هذا الرجال تاع التنسيقيه.